وجهت مؤسسة تسيير مصالح مطارات وهران إعذارا أولا لمؤسسة EDGE أيروبور فرانس لعدم احترام التزاماتها التعاقدية فيما يخص الصفقة المتعلقة بتركيب ووضع في الخدمة المعدات الأمنية الخاصة بالمطارات للمطار الدولي بوهران أحمد بن بلة. للإشارة، استفادت هذه الشركة الفرنسية المصغرة التي تتكون من 6 إلى 9 موظفين من الصفقة بغلاف مالي يقدر بأكثر من 1.5 مليون أورو، على أن يتم تسليم المشروع في 48 أسبوعا من توقيع الأمر بمباشرة المهام.